بابا هو بابا يخلي انا لبنتني بليل يدوس ما يدوس بليل اثنين يدوس ها بعدين يمشي سريع. هو وين يمشي سريع؟ يا بيتنا خير. يا بيتكم يمشي سريع؟ انت تقول لي بابا لا تسرع يا بابا؟ أقول له بابا امشي اسرع. اسرع؟ ايه. ليش؟ ويخلبون الناس. منو؟ يخلبون أزولي. منو يقلبونه؟ لا يخلبونه. يخربونه؟ لا، فد بابا ما يروح بيت سيارة محلة دعمني. منو دعمك؟ لا فد واحد هذا. ايه؟ فد واحد هذا ابو الفج وده سيارة طويلة. واحد فد عمنا فد واحد ولد. ايه؟ ولا فد واحد ولد بيعرف. فد واحد مو ولد هو دعمني. شلون دعمك؟ ايش قلتي له؟ لا وخل بعدين انا يوميا تدسني البداية. شنو؟ يوميا تدسني البداية. تقرصك بقاية؟ غير تكتليها البقاية لو ما تكتليها؟ لا أسو تموتها تاكل. ماما تقتلها؟ لا أسو. أسو؟ زين. بيتكم وين؟ من الموت. شنو الموت؟ يعني بيت. يعني بيت؟ يعني هاي الموت شنو لغة بالإنجليزي؟ العفو. يعني لازم ندور الموت من البيت. شنو؟ الموت اسم اختك؟ اي. وانفتح دائي. نفتحها. انا فتحت حدائي. نسيت افتح حدائي. نسيتي؟ ابوي وصلت البيت. عبالك وصلتي للبيت؟ اي. ايش وقت نوصل بيتكم؟ احنا بيتنا بعيد بعد. وين؟ احنا بيتنا بعيد من الموت. بالالموت؟ احنا مو احنا يبي من هنا ونطلع من هنا. احنا بيتنا من هنا يعني السيطرة. وينه؟ انا بابا هاي انا وين بيتكم؟ دليني اياه. منه بعدين منه يعني هذا الشارع بعيد الشارع احنا مو منه بعدين منه بعدين منه. تفضلي. بعدين منه بعدين من لازم نروح. ايه؟ نطلع قبل نجي بيت. وبعدين لا ولازم بعدين ولازم بيتني اطلع من الملاهي مالتي. وين بيتكم؟ احنا من هنا بيت من هنا يومها سيطلة. من هنا اللوف. من هنا اللوف؟ من السيطلة؟ اي من هنا تطلع من هنا. منين اطلع بعدين؟ منين اطلع؟ من هنا ومن واحد اول بيتنا يمها ذات يم بيت رشيد يعني. يم بيت رشيد؟ ايه. منو رشيد؟ هذا صديق ابوي. واحد صديق ابوي احنا اللي رحنا له. تروحوا له؟ شو اسمه عمو رشيد؟ ايه. احنا هذا السيطرة اقول له احنا بابا هدول هذا بيتنا وشي لحالي بيت عالسوق. لحالي بيت عالسوق. ما ندخل هنا للبيت. تدوسي البداية دلت أنا مو بس البداية. احنا يوم هذا احنا أول بابا احنا من هنا بيتنا. وين بيتكم؟ ما عندنا. من هنا. وينه؟ من هنا. تعالوا. وينه؟ شو بدأ عند اللاني؟ منا هذا البيت. هذا البيت وينه؟ احنا اخر واحد بيت. وينه؟ احنا هذا مال حايل. وينه؟ هذا. وينه بيتكم؟ وينه؟ هذا مو بيتكم. بيتنا. بلي مو بيتكم. بيتنا. هذا بيت جيرانكم هذا. لا بيتنا. لا بلي هذا مو بيتكم. بيتنا. بلي. هذا بيتنا. لا تجيلاني. من هو جيلانكم؟ وينه؟ شو اسمه؟ هذا فدلي. هذا فد واحد. ايه. واحد صديق بيبي. ايه. يلا هسه احنا نروح. Bye bye. يلا bye bye. Bye bye. See you tomorrow. Bye bye. Bye bye.